البنات غادي نشارك معكم طريقة الفصالة ديال القفيطين ديال الدار بطريقة سهلة وبسيطة، وكذلك إعادة تدوير جلابة غنرجعها قفيطين ديال الدار ولا بيجاما سفيفة. باش نتعرفوا اكثر تابعوا معايا الفيديو. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ واش اخباركم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بالف خير وانتم كتابعوا معايا هذا الفيديو هذا اللي ان شاء الله غادي نشارك معكم قفيطين بسفيفه اولا بيجاما. انا عندي هنا توب ديال الساتان وشريت له 2.5 متر ديال هاد السفيفه هذه، وكذلك غادي نشارك معكم اعاده تدوير هاد الشليبه اللي غادي نحيد لها هاد السفيفه هذه وغنحيد لها القب وغادي نعاود ندير لها هاد السفيفه هذه. انا حيت غادي ندير لها سفيفه مدوبله خديت 5 متر ديال السفيفه، غنخليها هذه تفتق وغادي نفصل معكم هاد القفيطين اولا بيجاما ديال توب الساتان. وبغيت نقول لكم انا ديما كنخدم بالدرس الاولاني اللي انا خدمته معكم في الاول، ديما كنطبق هاد الدرس هذا. هاد التوب هذا غنعبرو انا بغيت نخيط معاها البيجاما الاخرى. علاش؟ لان البيجاما الاخرى غادي نصلحها في الدار ونقدر نوريها لكم، اما هذه ما كنصلحهمش في الدار، يعني خصها حتى تكون مصبانه خدامه عاد تصلح. لهذا ما غاديش تبان لكم تقريبا 3 متر على 1.5 متر. ها هي 1.5 متر. وهانتوما كتشوفوا العبار اللي غادي نخدم به هو هذا، انا غادي نخليه لكم باش تعرفوا العبار اللي خديت. وهذا العبار فينال ما فيش الخياطه كنزيدوها في الفصاله. نبداو على بركه الله. باش بغيتكم تعرفوا الفرق بين توب كبير اولا توب وافي وبين توب ناقص. توب ناقص تيكون شويه قاصح في الفصاله ديالو، خصك نتي كتفصلي وانتي كتحسبي، اما هذا كتخدمي وانتي مرتاحه. دابا هذا ممكن نتنيه على 2 ونعاود نتنيه على 4 وغيعطيني ويبقى شايط الثوب. هانتوما كتشوفوا انا طويت الثوب على حساب العبار اللي بغيت في الجلايل. انا بغيت 41، انا دايره هنايا 43. غادي نبدا نخدم معاكم. غنعبر الطول اللي بغيت. انا بغيت 31، ها هي. غنزيد فيه واحد 4 سنتيم. هاد 4 سنتيم في الاخر ما غاديش نخليها، انا خليتها على حساب الديكالاج، ربما يجيني شي ديكالاج ولا شي حاجه، اما انا غادي نتني غير 1.5 سنتيم. عندي في الكتاف عندي 40، غادي ندير 40 والسنتيم اللي زدت راه ديال الخياطه. غادي نهبط هنا ب4 سنتيم لان هذا ماشي توب ديال الخيط. ها هي. وغادي ناخذ 8 ديال السنتيم وغنطراسي الكتاف. غادي نهبط هنا ب21 وغادي نعبر الصدر اللي عندي فيه 28. هنا غادي نزيد سنتيم ونص حيت هذا توب ما غاديش يتيري، ما غادي يرد والو. عندي 28 على سنتيم ونص هي 29 ونص. هنا زدت سنتيم ونص وهنا في الكتاف زدت غير سنتيم، لان هنا فاش كنهبطوا ديك الهبطه ديال 3 ديال السنتيم راه البياسه كتزيد لينا شويه في العبار. راه شي خطرات هاد الكتاف هادو ما كنزيد فيهم والو، راه كنخلي العبار اكزاكت، لان الكتاف التحت ما كيبغيهم طايحين، كلشي كيبغيهم واقفين. وفي الاخر غادي تشوفوا معايا النتيجه كي غادي تكون. غادي نجي للراس ديال الكتف وغادي نهبط ليها ب 42. غنطراسي حتى هاد الصدر. الوسط عندي 27 على سنتيم ونص، 28 ونص. غادي ندير نقطه هنا وغنجمعها مع الصدر وغادي نرجع عاوتاني للراس ديال الكتف
وغادي نهبط ب56. عندي 31، غادي ندير 32.5 وغنجمع هاد النقط هادو. بالنسبه للجلايب صافي راهم محددين، صافي غادي نجمع هاد النقط هادو. البنات بالنسبه للخياطه انا مثلا شديت هنا سنتيم ونص، وسنتيم ونص راه ماشي قاعده، كل واحد كيشد القياس اللي غادي يقبط في الخياطه. كاين اللي غادي يشد غير سنتيم. حنا الطريقه ديال الخدمه باش كنخدمو كناخدو سنتيم ونص، لكن تقدري ديري السورجي كل بياسه بوحدها وفاش تلاقي غتلاقي بسنتيم، وتقدري تلاقي بجوج. كل واحد يقبط الخياطه على حساب داكشي اللي كيقبط هوايا. غادي نرجع لهنايا للكمام، غنطراسي وغادي نفرقها على جوج، وغادي ندخل بجوج سنتيم. الا خديت جوج سنتيم هنايا غتبقى ليا 20 بالنسبه للقدام مزيانه، ولكن بالنسبه للور ما مزياناش، يعني خاصني نزيد شويه. شنو غادي ندير؟ غنشد غير سنتيم وغادي نطلع هنا عادي ب3 ديال السنتيم ديالي، وغنجمع هاد النقط هادو، والسنتيم اللي بقى ليا القدام غادي نحيدو من بعد. وبالنسبه للكول غادي نهبط ليها ب10 ديال السنتيم، وغادي نهبط هنايا بواحد 6 ديال السنتيم، وما تغلطوش الغلطه انكم تقطعوا الكول هو الاول، لا، الكول اللي غادي نقطعوه هو ديال الظهر. هاهي 3 ديال السنتيم، نبداو التقطاع. عندكم تقطعوا الدوره ديال الكول ديال القدام. وبالنسبه لهاد الدوره هذه ما كنقطعهاش حتى كنحيدها مع الديكالاج من بعد الخياطه. صافي دابا غادي نقطع هذا الكول هذا اللي طراسيت، ونحيد هاد السنتيم اللي كنت خليت من قبل. ثمانية وعشرين، غتبقى 26 مزيانه، وهنا غتبقى 19، حتى هي مزيانه. نرجع عاوتاني للظهر، نحيد هاد السنتيم هذا اللي كنحيد، وندخل شويه في الظهر، ونرجع لهاد البلاصه، قد فيها شويه، ثمانية وعشرين. انا واخا هبطت هنا واحد السنتيم راني زايده 4 ديال السنتيم في
البياسه. وكما قلت لكم على وديت الديكالاج في الاخر. هانتوما كتشوفوا احنا طوينا الكمام وبقى لينا الثوب. شنو كنديروا؟ كنعبروا الثوب من هنا عوج نقادو هو الاول. غادي نعبر 42 ها هي، وغادي نزيد 1 سنتيم ونص ديال الخياطه ها هي، وغادي نهبط 21 وغادي ندخل ب 12 وغنطراسي هاد البلاصه هادي. غنفرقها على جوج، نفرق هاد لابارتي على جوج، نعاود نفرق هادي على جوج. غادي ندخل هنا ب2 سنتيم وهنا غنرجع بصفر وهنا غنخرج ب2 سنتيم. نجمع هاد النقاط هادو انا قديتها، وقبل ما نقطعها نعبرها باش الا كانت ناقصه ولا شي حاجه نعاود مزيانه. وغادي وعندي سنتيم زايد ها هي. غنجي لهنايا غندير 16 ونص باش تعطيني في الاخر 15. وغادي نقطع صافي. هو الكمه هو فصلت، تيبقاو ليا الجياب نفصلهم من هنايا. الجياب انا كندير فيهم 36 وهاد الدخله هادي ديال هنا راه كتكون ما بين 18 و 19 20 على حساب السيده اللي بغات الجيب. وهاد لابارتي ديال هنا غادي نحيدها. الجياب انا نسيت الجياب ما قطعتهمش. كنقادو هاد البلايص هادو وهاد الهبطه هادي كتبدا من 14 حتى ل 17 على حساب السيده، وتقدر تكون حتى 19 على حساب السيده. هادو لان الكمام تيكونوا مجموعين وعلى حساب الطول ديال السيده. انا عندي هنا في الكمام غادي نهبط ب 15. مثلا كون كان الثوب ديال الخيط نقدر نهبط غير ب 14 ولا 13 ونص. علاش؟ لان الثوب ديال الخيط كيتيري يزيد يطول. هذا ما غيتيري ما حتى شي حاجه. وغادي نعبر 14 سنتيم وغادي ندير دخله ديال 3 سنتيم هنا ونبقى غادا حتى نخرج بزيرو باش ما يجيونيش الجياب كبار. انا ما عندي ما ندير بهم كبار، القياس اللي يدخل اليد وصافي. صافي هانتوما كما شفتوا انا فصلت البياسه ديالي بسهوله. وهانتوما كتشوفوا الشيط طرف كبير ها هويا، يعني الثوب اللي كيحكم عليك طريقه الفصاله كيفاش غادي تفصلي. والثوب الا كان وافي راه كيجي ساهل في الفصاله، ما كياخذ لك لا وقت لا حتى شي حاجه. صافي هكا غنكون ساليت البياسه ديالي، ونتلاقى انا وياكم في الخياطه ان شاء الله.